جيل حيكون وضعه صعب شويه. اذا باذن الله تعالى مواجهه بين خامس الدوري السعودي وثامن الدوري الايراني، مباشره للكابتن محمد الصنيعي في تشكيله فريق الاتحاد. نشاهد مبروك زايد، عبد الله عمر، رضا تكر، اسامه المولد، حمد المنتشري، سعود كريري، وحسني عبد ربه، ومحمد ابو سبعان، ومحمد فوزي، وايضا عبد عطيف ونايف حزازي في المقدمه. كيف تقرا تشكيله فريق الاتحاد قبل هذه المواجهه؟ والله يعني واضح انه المدرب عامل ثبات بالنسبه للتشكيله على النهج اول حاجه وعلى الاسماء. يمكن هو التغيير الوحيد اللي هو ابراهيم حزازي محله عبد الله عمر. يمكن بيفضل عبد الله نوعا ما بيعطي النواحي نعم يعني الهجوميه وكذا، وبعدين يمكن المدرب عامل حساب ان المباراه ممكن تمتد لاشواط اضافيه، فحب انه هو يكون عنده عدد من الاوراق في دكه الاحتياط. نعم. لكن بشكل عام تشكيله مثاليه واقعيه. واضح انه هو يدور قبل وصوله مع الاهلي. هذه كره ملعوبه عرضيه ساقطه الى نايف هزازي، العرضيه الله! الاتحاد يعود للهجوم بالجهه اليسرى، سداد الله! خلصوها بدري، انهوها بدري، خلص الديربي في 10 دقائق. لا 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 لا، في دقيقة واحدة خلص الديربي. أسرع ديربي في العالم يخلص بدري. الصمت المطبق في المدرجات هو صمت المباراة. كرة اللعب عرضية وصلت عند سعود كريري إلى باولو جوتي، صوب صاحب اللون الجديد بعد العيد وفي ليالي العيد. مباراة عنوانها عودة قائد، عودة روح، عودة عنفوان، عودة بنوران. ثانية تصويبة من باولو جورجي غلط فيها حارس المرمى. يعني البرتغالي الأول سجل، اشمعنى الثاني ما يسجل؟ لا سجل، وسجل الهدف الثاني في شباك المعيوف. ثلاثية النمري إلى محمد نور، التمريرة وصلت للأمام، ما فيها أوفسايد، الأوفسايد على زياية، وكرة ساقطة باتجاه عماد. يا سلام يا سلام يا سلام، يظهر ويريد أن يسجل فريقه. نور يضعها في المرمى. زمان كانوا يقولون يا نور شكل ونانك يا صلاح. لم يلعب الاتحاد في حالة هجوم وتقدم إلى الأمام، يخرج حارس المرمى والكرة بالجول. هل هو زياية أم مناف أبو سكير؟ اللقطة الأولى، اللقطة الثانية، الثالثة وين؟ لكن أخيرا الكرة تنقطع ممتازة من سعود كريري، وسعود كريري على طول لمناف أبو سكير. وسط النادي الأهلي في مكان سليم. اللي مشعل أعادها وسبعان. يا سلام، كرة اللعب محمد نور يا محمد نور. الكرة بتخلص بس عبد ربه بيمشيها، مرتدة للاتحاد. الكرة بشكل سليم. نور عاد رائعة من نور، لأنه فيها عقل. والتكتكة برضو جاءت من عبد الملك زياية، وكأن عبد الملك زياية عندما أخطأ في الإبعاد في الكرة اللي كانت داخل منطقة جزاء فريق نادي الاتحاد